Alors رانا في المول و bon نحيت الماسك باش نهضر برك معاكم. جينا نشوفوا la phobie تاع مروه و la famille تاعي اللي كنت شنو لكم. دوك ندخلوا. Alors يرحم باباكم ليكم مروه، مازال ما دخلنا الداخل، لا خلصنا باش ندخلوا داخل نشوفوا. ما خلاتنيش même pas نعوم معاهم parce qu'en fait on a le droit de nager. قالت لك والو نعرف روحي نموت. مروه مش قادرة، فوق راسي سير فوق راسي. شوفي ها كاين. Enfin خلاص c'est bon. واش دارت فيا مروه اليوم؟ واش دارت فيا؟ دوري تشوفي منا. Jamais j'aurais cru بلي الطفلة هذه خوافه هكا. والله غير وجهي صفار الخوف. غدوه رايحين les dauphins ان شاء الله. Les dauphins تحبهم ماشي كيف شنو كيف دايرين les requins. عباكم بلي elle est encore sous le choc. ما خلاتنيش même pas نستغلهم ولا نقدر نتصور والو. ملي دخلت فيها الناس قاعدة قاعدة يشوفوا فيا. خاف الله غالب je supporte pas.